انتشر مقطع للنجم الأرجنتيني ليونيل ميسي وهو يدعس قميص نادي برشلونة بقدميه في تصرف غير أخلاقي يعكس شخصية اللاعب الحقيقية، عكس النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو الذي ترك نادي ريال مدريد من مدة طويلة ولا زال يظهر كل الحب والاحترام لنادي الملكي. وهذا هو الفرق بين أسطورة مثل كريستيانو ولاعب عادي مثل ميسي. شوفوا الشباب ليونيل ميسي كيفاش دعس القميص ديال برشلونه. الصراحة ما فهمتش هاد الناس هادو كيفاش تيبغيو هاد السيد هذا رغم التعامل اللي تيتعامل معاه.